يا أخي ويا أختي وأنتم ذاهبون إلى فرشكم للنوم، أكيد أنه مر عليكم هذا اليوم وقد وقعتم في بعض المعاصي مثل غيبة أو نميمة أو سماع محرم أو كلمة محرمة، كلنا أصحاب معاصي. ولكن إذا أويتم إلى فرشكم فقولوا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إذا قلتموها يغفر الله لكم ذنوبكم طيلة اليوم حتى وإن كانت مثل زبد البحر. جاء ذلك في حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما في صحيح ابن حبان صححه الألباني. فرصة عظيمة والله، وعمل بسيط يغفر الله لكم ذنوبكم، وكذلك إذا دللتم عليها غيركم فالله عز وجل يأجركم ويغفر لكم. اللهم من نشر هذا المقطع فاغفر له وفرج عنه كربه وارحمه يا ذا الجلال والإكرام.